ايه روح نقولك يا فوزيه، روح نقولك. شوالا. بيني وبينك شوكه، حد ما شاف حد ما درى. اخطاك الشيء. Tu m'as compris. وهذه عرفتيها شكون؟ لا. سعديه حناتي. اه صح. سلمي عليها. كي راكي غاية؟ ولا لا غاية. صاي انتيا قريتك في الدار. واه صاي، انا تسعفيني غير نقول لك حاجة زعما. انا تسعفيني قولي لخوك ما كاش مبهدلني. واه ان شاء الله. C'est bon، روح نقول لك باك انا ما الضحك. صاي. شوكه. واه. واه شوكه حبيبتي اختي واه. واه حبيبي دقيقة، راني دقيقة دقيقة، راني نتوضا، راني جاية. ثابت، لا ثابت ما شاء الله ثابت. شوف شوكه كي عشيتي. واه بخير خير اختي، كيراك حبيبتي؟ والله لاباس؟ لا غير روح نقول لك والله لا توحشناك. واه حبيبتي الله يسلمك، واه غير خير. شوف راح نقول لك اختي، احنا عندنا soirée après-midi. واه. وبغيتي تخدمي معنا حبيبتي واختي و les anciens. ديرها. سمحي لي حبيبتي، والله سمحي لي، راني حالفه، انت عزيزه عليا خير، بصح راني حالفه ملي جبت عمره والله راني محبسه الغنى. سمحي لي حبيبتي. ثابت ثابت الشيره ثابت. سمحي لي حبيبتي. راح نقول لك يا شوكا، هذا soirée l'après-midi تاع مسؤول كبير عنده. وقال لك يعاوننا ويدير لنا سكاني وقادر حتى يزوجنا، ما بغيتيش نروحوا وحدنا. ايه اي اي جيب الطبيله ونجي، راني جاية خير، كنت غيضحك معاك. تبغي. راني شاعر. راح نقول لك بلعيه. شوفي يا خيرون، كاينه حاجة نقولها لك، الغنى نغنوا معليش، بس الرقيص ما ترقصيش خيرون. راح نقول لك علاه. ها حرام حبيبتي الرقيص. Y a pas problème. هيا راني جاية، راني جاية حبيبتي، راني جاية. ما عرفتينيش بيها. راح نقول لك بلعيه. واه صاي. شوفي شوفي مليح، هذا ماشي اللي كانت في التليفون ولا نهار. كبر هذا ولا فامي قال كبروا كاع كساروا سنان. اليوم الحفلة تاعو، ديروا لنا حفلة بالطبع وغنوا مليحة. راح نقول لك هذه شيخه شوكه العالم يعرفها. ايه حبيبتي يا حبيبتي ما تعرفينيش تيا، انا الطهارة تاع بن لادن وغنيت فيها، دوك نقلبها لك انا حبيبتي. هيا قولي قولي. هلا لا هلا لا من قال لك عاديني، هلا لا هلا لا من قال لك دابدني، هلا لا هلا لا من قال لك عاديها، هلا لا هلا لا من قال لك دابدها، من قال لك ديري لي حتى نوالتك، هلا لا من قال لك عاديني، هلا لا هلا لا من قال لك دابدني، هلا لا هلا لا من قال لك عاديها، هلا لا هلا لا من قال لك دابدها. اليوم معاكم خوتي غدوة مشاورين، هلا لا من قال لك عاديني، هلا لا هلا لا من قال لك دابدني، هلا لا هلا لا من قال لك عاديها، هلا لا هلا لا من قال لك دابدها. يا اختي والله لا عيتينا غير هرايا هرايا، بدلي شوية الغنايه، ها قولي لها. راح نقول لك هنا تعنا في les messages والرسائل، هراي هراي باش تعطيها الراي باش ما يخرج لك تيمة. فهمتي هادو ما حاجة، كيف بغيتني نغني لك، كيف بغيتني نغني لك زيديني عشقه تاع فيروز. لا اختي شوكه تاع كاظم الساهر. دوك نشرب لك انت يا بابا طبيله، دوك نضربها بطبيله وجهي. تكذبني وانا جاية من العمرة خير. كلامي هردميه. اي انا تسعفوني غير بدلوا لها الغنية. راح نقول لك انا تسعفيني غير كلامي. ايه ماما ايه قولي لاختي تنوض ترقص شوية ها هك. خيرور مول الحفلة قال لك نوضي شطحي شوية، ديري شوية ambiance الحالة، شوية غير غناي شوية ميته. ايه على l'ambiance، l'ambiance. سمعي رانا متفاهمين، الاولى قلت لك الغناء معليش نغنوا، بصح الرقيص والو. شوكه ديري هاك دقيقة شوكه انت اختي. وراح نقول لك شوف ليرة هذيك تشوف فيها جايبه عمره مدينة الرقيص عندها حرام. ما تعرفيش بابا شكون. شوكه. لكن بابا لا ركسي ركسي ما فيها والو حبيبتي، روحي روحي روحي، لا لا روحي ركسي، روحي بردي قلبك بردي قلبك حبيبتي، على بالي ذاك المكشوف راه كاشفك. ركسي حبيبتي ركسي، روحي روحي. هيا هاي هاي هاي. حر علي وخير. يا حبيبتي انا راستي هذا هذا لا ما فيها والو، مالكي ما فيها والو، صغير هذا السيد باين غير صغير. خليني نهضر معاه، خليني باين بلي غير صغير مسكين. قول لي يا ولدي ربحت ال BEM؟ لا لا يا البالون. قول لي حبيبي. قولي حبيبي ما مشي ربحت ال BEM لا؟ ربحت ال BEM محطوب 8، بعد ما بدا لي 18، بعد جا عميد لي 19. راح نقول خي هذاك من افراس. هذا عندها 12 عام، هذه la voix تاعها كي تاع المازوزي. ايوا وحيقوكي قتلتيني بالضحك وحيقوكي. عند المهابيل. انا تعرفوني زعما غير نهربوا. انا تحكي لي ولا تعرفوني غير غنوا. تدخلني شك شوية، هذه هي اللي قلتي لي عندهم دراهم، هاك شوفي ذاك ال sabot كي داير. روح نقول كي ذاك ال sabot انا مسمق هذا تاع عندي جديدة تاع 40 mille. بصح شوفي ال sabot معليش رايح فيها، بصح كي تشوفي ذاك الصباح كيما نتفخ باينين بلي مقروسين. تقول حبه طماطيس. سيما دوك نقلبها لك حبيبتي، دوك نقلبها لك. هيا روحي روحي، خير البلد جنونك. اعطيني الطعام. تفضلي تفضلي حبيبتي، واه تفضلي. هاي هاي هاي، خلي دوك غير تغني. يروح. العبوا يا الولاد العبوا الماينة، وصغرنا يوليش الموت كاينة. العبوا يا الولاد العبوا الماينة، صغرنا يوليش الموت كاينة. العبوا يا الولاد العبوا الماينة، صغرنا يوليش الموت كاينة. العبوا يا الولاد العبوا الماينة، صغرنا يوليش الموت كاينة. ندته وراني شكون يسالها يا ماما. العبوا يا الولاد العبوا الماينة، العبوا يا الولاد العبوا الماينة، صغرنا يوليش الموت كاينة. يا صايا حبيبتي، شوفي خيرون، انا راني حاسه وكي نحس ما نكذبش وما نغلطش. حاجة قولي لي الصح، هذا عيد وعواشير، قولي لي الصح، خلصتيهم ولا لا؟ ها ما خلصتيهمش. خيرون كنت يدي في enveloppe قد هاك. خيرون تكذبي عليا؟ روح نقول كي تكذبي عليا خيرون، شوفي تكذبي عليا، راني جاي معمره اقسم بالله نحلك راسك. خليني نقول كي المقلوع تاع الراجل، روح نقول كي شراهم لي كاع كيف. عاودي ماشي هذا خويا تهضري فيه كيما نهار خويا هذا. دوك نعطيك كفتارتي انا على والديك وياه. هسكتي شوكا راني مغمومه. جيبوا لي je t'aime اغنيو له تاع لارا فابيو. خلاص. يا اختي مش لك انا ما نعرفش، انا ماشي قارية français اختي، انا تسمى يوم ما نكتبهاش. روح نقول كي تقول له je t'aime comme un fool. يا تبنتي في راسك كاين fool. يغنوا على ال fool هذا ما بقى. هاي تسعفيني غير غني لي هلا. تعرفيني غير كلامي خي ما غادي نرضخ عليك. هيا صاي غني لها غني لها غني لها. ها je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة، je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة، je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة، je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة. comme un fou comme un loup comme une star de cinéma، comme une star de cinéma، comme une star de cinéma، comme une star de cinéma. je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة، je t'aime je t'aime يا بنت الكلبة، je t'aime je t'aime يا بنت. شوكا نوضي لي حصلت شوكا. هذه دعاوتي قلت لك ما تركسيش، راني حالفه. لي مولي ضروني. هيا حبيبتي سمحوا لنا يعطيكم الصحة. هيا نوضي، هيا خلينا نروحوا غادي. هيا نوضي، هيا نوضي خيرون. نوضوا نوضوا. طيب حبيبتي صحيتوا الله يعطيكم الصحة، بارك الله فيكم. انا ما نزيدش نقعد دقيقة في هذا العرس. روح نقول كي طيحتوا بيا وطيحتوا بيا قدام شوكا. روح نقول كي. ياه اديتو هكا دراهم ودوكا غنيتو ثلاث اغنيات ورايحين. ها عيطي عيطي لبوه. عيطي انا بغا عمه. لا عادي زيدي الخالة لا بغيتي كاع. سيدي شوكا زعما تسعفوني غير غنوا. سيدي تعرفيني غير بلعيه. واش كاين؟ راجل راجل يا راجل شوكا. هاي قولي ترى ما نغنيش. هذا هو المسؤول اللي قلت لي عليه مصباح وانا نبدع في قرزيه. هذا هو مسؤول كبير في الشنطي. يا تبات سينما. وشكون شكون هذو؟ هذو المداحات. روح نقول كي حنا قالوا لنا مسؤول في الدولة ماشي مسؤول، روح نقول كي انا نهضر معاها هيا لا. انا والله راني مغنيت لك غنية. انا ما على باليش بيك، انا ما على باليش بيك. سمعت تغنيو غير الكبار. واني شاف احنا صواليه. واش باغي؟ دقيقة برك نجيب لكم دراهم ونجي. جيب هاكا نخلصوا نخلصوا روح نقول كي انا نزيد 50%. تسعفوني غير نهرب.